حصة احلم باش تنوض، تستقبل مكالمة واحدة اخرى. السلام عليكم، مساء الخير عليكم. مساء الخير. شكون معايا؟ كمال. كمال، كمال راك سهران اليوم؟ والله حلمت حلم البارح لدرك مازال ما نسيتوش، tellement نتبع l'émission تاعك، هضروا لي عليها تاع احلم باش تنوض، تهضروا على الاحلام وكاع. قلت هاد وانا كنت خايف نعاود نرقد هاد الليلة ونعاود نحلم هذاك الحلم. قلت اليوم نحكي مع خويا. تفضل احكي لي والمستمعين كاملهم يسمعوا فيك. خويا نحييهم كامل ونحيي l'équipe تاعكم. شكرا، بارك الله فيك. حنا كالعادة اخويا العزيز، حنا كالعادة نسهروا مع المستمعين، نسهروا مع الناس كيما انت اللي يحوسوا يفسروا حاجات تصير لهم، منامات ما فهمولهمش. حنا على كل حال اقعد معي في الاستماع، نسمعوا هذه الاغنية ومن بعد نفسر لك. شكرا. Eh oui، لحقنا لنهاية حصة أحلم باش تنوض. أنا نقول لكم صباح الخير، صباح الخير للناس اللي هذا وناضوا، ونقول صبحوا بخير الناس اللي رايحين يرقدوا دركا، ونعطي لكم موعد غدوة كالعادة إن شاء الله. حاسبني وخوض كراك، ما تسالني ولا نسالك، ما نبقى نجري موراك، نسير في حالي وسير في حالك. حاسبني وخوض كراك، ما تسالني ولا نسالك، ما نبقى نجري موراك، نسير في حالي وسير في حالك. درنا تاع الساعة اليوم باش نرقد فيهم يا شوف سوري. راح يا ابو منين راح؟ شوف سوري يا الخواف، ان شاء الله ترقد الحال، ان شاء الله ترقد. بالك غير نساني وننساك، قريت وفهمت حسابك، حاسبني حاسبني حاسبني، اللي ديالي ما هو ديالك، اللي ديالي ما هو ديالك. حاسبني وخوض كراك، ما تسالني ولا نسالك، ما نبقى نجري موراك، نسير في حالي وسير في حالك. حاسبني وخوض كراك، ما تسالني ولا نسالك، ما نبقى نجري موراك، نسير في حالي وسير في حالك. واش الحاج؟ صباح الخير ولا تصبح على خير؟ العادة تسمع حلم باش تنوض، تهضر مليح بسلامتك. وقيل انا اللي ما خليتكش ترقد. ها؟ ماشي وقت الرقاد، تخمام يا وليدي. علاه باش راك تخمم؟ راني نخمم الوقت اللي كنت في قاريطة نعس في العدو، ودوك راك تشوف وليت نعس في عساس. قد ما عسينا عسيتو اكثر منا. بلاع. امشي اللي قرا قرا بكري. تلقى بكري وتزيد طول لسانك. ها اخي شوف سوري وليتو ما تخافونيش. يا ما كاشو شابه بصح نادي تكون منا يا نادي. يهبط. أني جاي، أني جاي، أني جاي. Avancez l'arrière. بالعقل حتقيسم لها. ردي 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 ردي. رجلي. حبسي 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 حبسي. عاودي ولي عاودي عاودي عاودي. ردي ردي هنا ردي هنا. شوفي فيا انا، شوفي فيا انا. كيما راكي ابراكي sur place روحي l'arrière. أجل البيع. تسوق أنا اللي نعيط. إيه؟ الله يطلع عليكم خفيف علينا، الله يطلع عليكم خفيف علينا. إيه؟ C'est bon c'est bon، avancez l'arrière، دي كلش روحي l'arrière. أو جا ماكيفر ولا هناك. روح. حبس حبس دقيقة، وش بيك هكذاك؟ حد تجيبها وحدك في هذه الحومة؟ يرحم بابك، حومتي. حومتك؟ حومتي ياه. ما تنساش باللي حومتك راهي في بلادهم، معليش. خليكي ليكي. اسمع، حبس لنا الصالة هذه. هيا هيا هيا، دور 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 دور، راه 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 راه، c'est bon. ولي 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 ولي، عاود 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 ولي عاود عاود. Avancez l'arrière، avancez l'arrière، avancez l'arrière، avancez avancez l'arrière. صح يا ولي منا، بالعقل بالعقل، ولي منا ولي منا ولي منا، c'est bon راك مليح. Arrière، عاودوا لي عاودوا لي عاودوا لي عاودوا لي عاودوا لي، c'est bon c'est bon، كيما راك كيما راك، ولي اللور ولي اللور ولي اللور ولي اللور ولي اللور ولي اللور، c'est bon c'est bon c'est bon c'est bon، راك مليح راك مليح، زيد شوية زيد شوية زيد شوية. للاستقلال، ينادينا للاستقلال، الاستقلال لوطننا، تضحيتنا للوطن خير من الحياة. Arrière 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 arrière، عاودوا لي عاودوا لي عاودوا لي عاودوا لي عاودوا لي، c'est bon c'est bon، كيما راك كيما راك، ولي اللور ولي اللور ولي اللور ولي اللور ولي اللور، c'est bon c'est bon c'est bon c'est bon، راك مليح راك مليح، شوية شوية. ياك يا زوالي بطاطا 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 بطاطا، ياك يا خويا بطاطا. Arrière، عاودوا لي عاودوا لي عاودوا لي عاودوا لي عاودوا لي، c'est bon c'est bon، كيما راك كيما راك، ولي اللور ولي اللور ولي اللور ولي اللور ولي اللور، c'est bon c'est bon c'est bon c'est bon، راك مليح راك مليح، شوية شوية. ما نعرفش مولا هذا، والله ما نعرف كيف نمشي معاك، والله ما نعرف. الرسالة كحلة تعمل. لا لا باليش كاع راه راح. اه لا راه راح. والفاتحة ما دو تعمل. تعرفش الفاتح، انت خليني نقول لك يا اخي والله العظيم ما نعرف. معايا. نخدم هنايا. معايا. ادخل ادخل.